Azul fellawen, السلام عليكم, صحة رمضان فطوركم سحوركم. اليوم نرجع له صاف le porte-parole تاع العربي زيتوت اللي هو امير ديزاد، ودرك راه يحوس يكون porte-parole نتاع القبايل. الدنيا كي تتبدل نسمعوا له واش يقول ومن بعد نرجعوا له شوية الصف. ساهل عليه الامر، وحق هذا سيدنا رمضان وحق لا اله الا الله. غير نقول لك كلمة، قلت لك لو كان تلبس الجبة تاعنا العاجيه، الجبة تاعنا العاجيه شفتها وانت ما تقول لا كيما هذه، نوريها لك باش تعرف المثل. انت ما تقول لا عليك وتقعد ترقص في المراديه على الاغنية تاع الجنطاشي، لابسه الجنطاشي، تقعد ترقص في المراديه وتقعد تغني في الغناء تاع اول حلو pouvoir assassin pouvoir، وتحفظ الغناء تاع معطوب والناس لازم من حيث اول اغنية كتبها بالغنيه تحفظها والتفسير وتكتبها وتقراها وتغنيها باللحن وتحفظ قطاره، وتحفظ الغناء تاع ايدير الله يرحمه وتاع ايت من قلات، وتولي تعرف كاع اللهجات تاع التشور والمعاني والشرات، وتدير كاع الصوالح هادو وتتحزم بالحزام تاع التكه، تحزم بالحزام تاع التكه وترفد فرشيطه كبيرة وتروح تبكي عند القبر تاع شيشناق وماسينيسا ومش عارف انا كاع اش تدير. والله ما طاقي لك قبيل ماشي زعما تحشيها لهم، تحسبهم في تحسبهم اغيار كيما بوصبع شي دابا، انت ما تجيش تحشيها لهم. ايش ديك تروح في معركة من 62 57 62 57 راه في معركة 57. ليش donc كيما يقولوا لك نبداوها بالالفوق. وكي الناس كيما هادو première des choses عندهم زوج وجه. امير ديزاد le porte-parole نتاع العربي زيتوت، ودروك باش يربح القبايل زعما ولا ال porte-parole نتاع القبايل زعما مثلناه كيما يقولوا لك il parle au nom des Kabyles. Bon يا امير ديزاد نقول لك première des choses، طبون والحكومة هذه على بالهم qu'est-ce que c'est que les Kabyles. La preuve, il a eu zéro vote en Kabylie. En Kabylie, tous les bureaux de vote, ils étaient fermés. Donc طبون على بالو القبائل ما فوطاوش عليه، وطبون على بالو بلي il ne représente pas. الثانية، on a donné un exemple في الفيروس هذا اللي جا كاع في العالم، avec la solidarité, avec l'organisation, المعاونة، كلش. On a donné l'exemple pour l'Algérie en Kabylie. Mais انت ما تقدرش تقولها. Les Kabyles ils ont donné un très bon exemple في الكورونا فيروس هذا. يا ال porte-parole تاع العربي زيتوت، يا double face. كي نوليو قبل ما يموت قايد صالح، انت بالذات قلت الإمازيغ entier ولا القبايل ما ترفدوش العلام نتاع القبايل، sinon monsieur قايد صالح يزعف. وعلاه ما قلتش c'est le moment ou jamais نرفدو كاع العلام إمازيغي، راك تدافع زعما على القبايل يا ال porte-parole تاع العربي زيتوت. انت تقول راني عربي، c'est bien، راك عربي c'est bien. Donc اليامات هادو يا امير ديزاد، صحاب الشرق السعوديين وصحاب الشرق الاوسخ هذاك كاع راهم يسبوا في العرب نتاع الجزائر، ما خلاو لهم والو. روح كما يقولك. دافع عليك d'abord. كي تقول انا عربي هما راهم يسبوا فيك، دافع على نفسك، دافع. كي تهضر على les TDS تاع تيزي وزو، روح هضر على les TDS هذوك نتاع تيارت، نتاع البلدية نتاعك تخمير. Pourtant تخمير c'est un nom amazigh. Donc ça se voit, tu es un arriviste. كي تقول انا عربي وتسكن في تخمير، ça se voit que tu es un arriviste. ولا ما على بالكش راك امازيغي، ممكن parce que راه داك العربي زيتوك في الوهويه، وانت راك مع جماعة الرشاد باش تكسبورتيونا l'Algérie الرشاد، الجماعة تاع الإرهابيين هذو. OK, donc يا أمير ديزاد، nous on n'a pas besoin de vous. ما تقدرش تهدر، tu peux pas être porte-parole des Kabyles parce que déjà راك porte-parole نتاع العربي زيتوت. Donc غير بدل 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 الطريق، tu es foutu. خلي ما هدرت على ربراب sans preuve، ما عندكش aucune preuve، والناس كاع جبت les preuves نتاعهم، les photos، كل جبت كلشي. Mais ربراب non, mais هدرت عليه parce que قالك مسيو عربي زيتوت هدر عليه. Donc امير دي زاد، on te croit pas, tout simplement. ما نمنوكش، انت راك ضايع، انت راه داك العربي زيتوت الواد، والعربي زيتوت ما ينجحش في الجزائر، والجزائر avant tout لازم تولي كاع امازيغ avant tout, avant tout. و l'Algérie دروك الناس كاع راهي فاهمة، تهدر انت ولا ما تهدرش، ça veut rien dire. ما عندك واش دير، ما عندك واش تقضي، تجبد معطوب الوناس، الجلابه نتاع النعجيه هذه كاع du fusti، parce que اللي راه في قلبك je te crois pas. كي قلت ما ترفدوش العلامة مازال، ça veut tout dire, parce que c'est une parole de عربي زيتوت. عربي زيتوت c'est l'ennemi مازيغ en général، وما يحب حتى واحد. تنميرت نون، vive إمازيغن عندما لان.